شلونكم اصدقائي؟ انا ام علي. شوية كنت مالي خلق، اي مريضة وصار لي هواي. شلونكم بعد؟ شلون كيفكم؟ اليوم احنا صايمين، جاي نسوي فطور. كل عام وانتم بخير بمناسبة شهر رمضان المبارك. رمضان المبارك. راح نسوي تمن مال باقي اللي عجبني، احس وياه دهن، شحم، بصل، وهذا شبنت، هسه نحطها من العنسة. اسوي المواد ازيد من التمن، عجبني هيك، يعني مو تمن هواي، لا، تمن قليل فد مواد هواية. هسه اسويه وشوفوه. تمن باقي. اي. هنا حمسنا البصل وشحم. اي. إلى أن يستوي البصل، تنزل البصلاية. شوية. هاي. سوينا بخاز وبكيتة ورقة وياه، حمسنا همينة. هاي الطريقة تشريب أفخاذ ويا البوتيتة. هاي سويناها، طريقة موجودة ويا الفيديوهات اللي نشرتها. على اشكال طبخات. هاي البصلاية ذبلت بالشحم. هسه شو نخلي؟ نخلي الشبنت. هذا عندنا شبنت نجمد، لان هو موسم ويخلص، فاحنا نشتريه نفرمه ونخليه بالفريز او بالمجمدة. إيه، هاي الباقلة همينة، هاي الباقلة الخضراء فلسها قاطين، خليها وياه حتى نخلصها سوا. يلا دير المي. هاي درنا المي. شوية تستوي الباقية. بعد ايه. اي، ونحط التمن. تستوي الباقلة وبعدين نخلي التمن والملح. اي. وهاي خلينا التمن. وبعدين نحط له ملح. خلي ملح. واجد يعجبكم، تريدون تحطونه هذا طعم ماكي. ماجي دجاج. اي، طعم. عم خليه يتهدى على النار. الى ان ينشف المي. نشوفكم اياه بصحن التقديم ان شاء الله على سفرة رمضان. اللهم صل على محمد وآل محمد. حضرنا فطورنا وحضرنا التمن مال الباقلة والتمر واللبن، وسهركم العافية. اللهم صل على محمد وآل محمد. ويانا السنة لولو. بلو. اي، هذا القلب ويانا، الروح والرية، وكل الناس عارية، فدوى لقلبك. اللهم صل على محمد وآل محمد، هذا خير وبركة. أذن.